اللي عطيتها لواحد الانسان ما تعرفوا كائن ما تعرفوا. واش كيسحب لك انا كيهموني ناسك؟ حيت انا عارف راسك الا عريتك وعريت الناس l'entourage ديالك، شفت معاك شي حاجات كثار من هيدا ما عارفينهمش الناس. العيب في هادوك اللي مخلينك تما في العمرة كتهضر على بنت الناس. الغلط ديالي انا وعملت منك راجل، وغادي نجبد حتى انا كلشي اللي في خيلك ركبه، كل وحده شنو عملت لي. وهذاك bébé ستيتو خرجنا للعلن نهضر على علاقتي معاه. اهلا وسهلا، كيف الحال والاحوال؟ انا بعدا I'm very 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 happy، very excited حيت الجو كيحمق. بقيت كنشوف météo ديال اليوم كيفاش غيكون هنايا، والحمد لله هو كيف ما كنت كنتوقع، ثلج خيط من السما، واحد الجو يا سلام يا سلام يا سلام. الحمد لله على كل حال. واخا بزاف تعبت من اجل هذه اللحظه، ولكن c'est pas grave. واخا هذه اللحظة هذه الصراحة كان باغي واحد الانسان انه يخربقها لي عاود les vidéos اللي كيتحطوا في انستغرام، الدنيا مبلبله بالحياة ديالي الشخصية اللي عطيتها لواحد الانسان ما تعرفوا كائن ما تعرفوا، الله اعلم شنو هو. مهم غير رسالة ليلك، واش كيسحب لك انا كيهموني ناسك؟ واش كيهموني ناسك؟ حيت انا عارف راسك الا عريتك وعريت الناس l'entourage ديالك غادي تصدموا، غتصدموا فيا. ولكن خليك باقي اللي غادي نهضر، غادي نعمل عليك احسن كاس ديال القهوة كحلة، حيت الحديث طويل وما عنده نهاية وما عنده بدايه. غادي نبقى غير نهضر. الله، انا خليتك دابا كتقول، كتهضر، كتقول الحقيقه، زيد قول الحقيقه. والله انا j'ai pas le temps باش نتعاير معاك، واخا vraiment شفت داكشي وما عجبنيش الحال، ولكن شفت معاك شي حاجات كثار من هيدا ما عارفينهمش الناس. العيب ماشي فيك، العيب في هادوك اللي مخلينك تما في العمرة كتهضر على بنت الناس. عطاتك اتساع وتيتيها اتساع، ودابا عاد رجعت مراتك. قبل كنتي طلقتيها ودابا عاد رجعت مراتك، جابت الطليق ديالها وناناني. العيب في هادوك الناس اللي مخلينك ما كتهضرش على الشوهه ديالكم وكتهضر على الشوهه ديال بنت الناس اللي ما عندك بها تدخله، وعاد في وسط العمره. كيف ستلتقي الله سبحانه وتعالى؟ قل لي، غير قل لي. هاد ستوريات ما كنتش الصراحة ناوية عليهم نهائيا، ولكن غنقول لك اخر story. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. الغلط ديالي انا اللي عملتك راجل وعملت منك راجل وعطيتك السند وسميتك المسند وتكيت عليك وامنتك على اسراري وامنتك على حياتي وعلى اهدافي وعلى اي حاجة دازت في ماضي امنتك عليها، وانت كتسرسر فيا كتسرسر. الغلط ديالي انا، ولكن هذا الدرس اللي عطيتيني كان خصني نتعلمو هذه ملي كانت عندي 20 عام، mais درس ولقنتيه لي مزيان وتعلمت منه مزيان. هذوك الناس اللي سمحوا لك تهضر على بنت الناس كانت في حياتك واحد المدة وعندها بنتها، انا ما غنعريكم شي. كنت نقدر نعريك نتينا و l'entourage ديالك كامل، وانتينا عارف انا شنو عارفه عليكم، mais ما غنعريكمش حيت انا ماشي بحالكم وعمري ما غنكون بحالكم وماشي من سهكم، الحمد لله. وبما انها تكون نهاية الموضوع، غادي نوصل واحد الرسالة لواحد السيد غلطت فيه واحد النوبه. كنت دافعت على هذا السيد اللي انا كنت معاه، كنت غلطت فيه واحد النوبه، ولكن كنبغي نعتذر منك امام الملأ. اسمح لي بزاف على اي حاجة صدرت من دقمي، خصوصا الهضرة ديال اتقي شر من احسنت اليه. كنبغي نقول لك الله يسهل عليك، الله يجيب لك سهلة وتيسير يا ربي، الله يخفف عليك والله يعطيك ما كتمنى في حياتك، والله يفرج عليك يا ربي امين، والله يخليك ديما فرحان وما مسوقش للحياة وللعالم. خليك هكذا peace and love. وشكرا حيت فتحتي لي عيني، شكرا حيت كنتي كتبغي لي الخير وكتنصحني بحال اختك، شكرا من القلب. دوزت احسن expérience وعرفت الانسان اللي ماشي حقود وماشي حسود وكان كيتمنى لي الخير. ف vraiment شكرا بزاف واسمح لي على اي حاجة قلتها فيك خايبه. شفت بزاف ديال les pages حاطين واحد السيد كيهضر عليا وعلى بنتي، على الوالدين ديالي، على الحفلة ديالي، على بزاف ديال الحاجات عملتهم انا في حياتي. ومهم كيهضر كيقول داكشي كامل اللي كان البارح، كيعيب على داكشي اللي كان البارح فيا، كيهضر في الشرف ديالي، كيهضر في الوالدين ديالي. donc. التليفون، عندي كلشي vraiment مسجل. كتسمعوني ياك؟ غنوصل للدار ولا الاوتيل وديك الساعة غادي نفتح معكم live، غير نرتاح، نزول عليا، نلبس عليا شي حاجة ونعمل معكم غير واحد الحاجة بالنسبة الباقه ديالنا، غادي نهضر عليها كاملة مكموله، وغادي نجبد اي واحد كان معنا في كليكه، ديك الاسرار كاملين اللي جبدهم هو غادي نجبد حتى انا كلشي. و vraiment شنو كيقولوا، اللي في خيلك ركبه، كيقولوا هذا الشيء، اللي في خيلك ركبه. donc اللي في خيلك حامية السخره، نخليك لك مزيان تشوف وجهك في المرايه. علاش؟ حيت بعدا حيدوني من واحد la marque كنت خدامه معاهم، حيدوني منها، عيطوا في التليفون وحيدوا. المهم انا عندي داكشي vraiment موثق، غنبقى نتفكر نهضر على كل وحده شنو عملت لي. وهذاك bébé ستيتو غادي نهضر عليه حتى هو على داكشي اللي كيقول، ونشوفوا شكون غيغلب في الاخر. انا ما باغياش نخرج للعلن نهضر على علاقتي معاه، ولكن مادام جبد الدين ديالي وانت وجبد لي الزوج السابق ديالي، السيد سحب له في العمرة، راه ربي يسمح لي منك يا ربي. المهم اليوم الرمانه غادي تكون مخلين سركيله ومخلين بناتكم وكتهضروا على بنات. اهلا وسهلا، صباح الخير عليكم. انا عيني باقي مبوقه، نوض الصباح بكري، كان عندي شي شغيول مشيت قضيته ضروري ضروري، كان خصني نقضيه اليوم اللي هو 7 في الشهر. عندي vraiment بزاف ديال surprises عليكم وتن الناس، كاين بعد surprise للناس. mais انا دابا كنحس براسي مزيانه، اموري هانيه، على خير بخير، الاحوال ديالي الحمد لله، انا كنتكافى وكنكافح معاها. نتوما خبروني عليكم، كيف نتوما؟ مزيانين؟ اموركم مزيانه؟ جبرتوني عدلت غير قصة وصافي، حيت وديت شعري تفزق غير من القدام بزاف هنايا في la frange وداكشي. المهم توديت صليت الحمد لله يا ربي ما بقاش نقطع نهائيا. خديت دار هنايا في واحد البرج طويل، ديك الساعة نوري لكم، طويل vraiment طويل بزاف. عمري ما جيت من تركيا وجيت لهذا المنظر هذا، الحمد لله كتب لي وجيت ليلو. شوف دائما نبقى نصبح على هذا المنظر، يا سلام. مجلة لالا العروسة، أخبار حصرية بجودة عالية. لا تنسوا الاشتراك في القناة للمزيد من الأخبار.